اهلا بكم مرة تانية احبائي في الله. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن النقطة التانية وهي linearly dependent. ماشي، يبقى اذا عشان السيستم ده يكون linearly dependent يعني بيعتمد على بعضه، يبقى غالبا يبقى note there will be a free variable. At least there will be at least one free variable. خلاص، ده عشان نقول السيستم ده linearly dependent. linearly dependent يعني بيعتمد على بعضه. and one of kr will equal to non-zero. خلاص، يعني لو قلنا k1 or k2 or k3 is not equal to zero، مش بيساوي الزيرو، then system is linearly dependent. يبقى ده الشرط اللي احنا لازم نلاحظه مع بعض. يبقى لازم هيكون على الأقل في free variable أو free term and one of kr، k بقى 1 k2 k3 واحد منهم مش هيساوي الايه الزيرو، فالسيستم ساعتها هيبقى linearly dependent. طيب حاجة تاني، لو عملنا determinant بتاعت ماتريكس A في الحالة دي هتساوي الايه الزيرو. لو ساوت الزيرو يبقى السيستم او the vectors يعني the set of vectors v1 v2 v3 are linearly dependent بسبب ايه؟ ان determinant بتاع A بيساوي زيرو. طب ما تيجي نجرب قبل ما نحل كده ونشوف مع بعض. اوكي، نعمل بس شكل الماتريكس الاول مع بعض. v1 احنا بنحل دي، اوكي، v1 or k1 v1 plus k2 v2 plus k3 v3 is equal to 0 vector. لو هنا يبقى 0 و0 و0 لأن الفيكتورز بتاعتنا 3 element. طيب k1 ال v1 عندك بكام؟ 1 negative 2 and 1 plus k2 v2 equal to 2 1 negative 1 plus k3 في 7 negative 4 1 this is equal to zeros 0 and 0. طيب نجمعهم مع بعض، هيبقى k1 plus 2 k2 plus 7 k3 equals 0 ثم negative 2 k1 plus k2 negative 4 k3 equal 0. بعد كده k1 negative k2 plus k3 is equal to 0. هنرسم السيستم ده في شكل ماتريكس ونجيب الديترمن. ادي دي k1 دي k2 ودي k3 وده البي بتاعنا اللي هو الزيروز. معامل k1 في العمودي 1 وسالب 2 و1. معامل k2 هو 2 ثم 1 ثم 3 ثم ماينس 1 هو ده، اوكي، 2 1 نيجاتيف 1. معامل k3
7 نيجاتيف 4 1 7 نيجاتيف 4 and 1 طبعا وده زيروز، ممكن تحطهم لأ براحتك. تمام كده. تمام، تعال نحط الماتريكس دي طبعا ماتريكس A. تعال نجيب الديترمنت بتاع A. One, 2, 7. Negative 2, 1, negative 4. 1, negative 1 and 1. لو ده ساوى الصفر يبقى فعلا الديترمنت دي السيستم ده هيبقى linearly dependence. اوكي، فعلا زي ما احنا شفنا اهو ان الديترمنت بتاع A بقى بيساوي صفر. يبقى اذا since and the determinant of A is equal 0, then V1, V2, V3 are linearly dependent. طيب دي حاجة، بس احنا هنحلها خطوة خطوة مع بعض، انك انت في الامتحانات بتحسب على الخطوات المفروض يعني. طيب تعال نحل مع بعض. طبعا عايزين نحافظ على الدياجونال ده قدر الامكان، ونصفر اللي فوق واللي تحت ان عرفت يعني. طيب لو احنا نقول 2R1 plus R2 وهنقول negative R1 plus R3، عايزين نصفر الاتنين دول. 2R1 يبقى ده 0 و negative R1 plus R3 يبقى ده كمان بقى 0. ثم 2R1 يعني 4 plus 1 يبقى 5، نحط هنا 5. ثم negative R1 يبقى negative 2 ومعاك negative 1 تبقى دي negative 3. two R1 تبقى دي 14، شيل منها 4 يبقى 10. ثم negative R1 هتبقى negative 7 plus 1 negative 6. طيب دي أول operation. تعالى أول تاني operation هنقسم ايه؟ هنقسم R2 على 5. R2 على 5 ايه اللي هيحصل؟ دي تبقى 1 ودي تبقى 2. ثم هنضرب R1 في negative 2 ونجمعه على R2. هيبقى negative 2R2 plus R1 ثم 3R2 plus 3R2 plus 3 R3. طيب يبقى negative 2R2 يبقى negative 2 plus R1 يبقى دي 0 ودي هتبقى 0. 3R2 plus R3 تبقى دي بقت 0. negative 2R2 يبقى إذن دي negative 4 negative 4 ومعانا 7
يبقى دي 3. وعندك 3 R2 بلس 3 تبقى دي بقت ايه؟ بقت 0. اوكي، بقت 0. طيب هل تعرف يعني هو كده الدياجونال ضاع خلاص، مبقاش 1 1 1، فظهر فري تيرم، يعني leading تيرم بتاع كي 1 اهو، وكي 2 اهو، كي 3 هيبقى هو الفري فاريبل، كي 3 هيبقى الفري فاريبل لانه الليدنج تيرم بتاعه بزيرو، ما ينفعش ملوش ليدنج تيرم، المفروض يبقى 1 يعني. طيب انت المفروض كده انت حليت المسألة خلاص. طب انا هحاول ارجع شوية واشوف هل يمكن في حاجة ممكن اعملها بحيث ان احفظ. انا بفكر بس معاك يعني مش اكتر، حلين المسألة بس انا بفكر معاك بحيث انك يعني تبقى ايه 100 100. هفكر مثلا اقول ايه، طب انا هقسم ده على نيجاتيف 6 مثلا، هقول R3 على نيجاتيف 6 هيبقى ده ايه؟ 1. انا عايز احتفظ بالدياجونال، عايز احتفظ بالايه؟ بالواحد، واشوف هل فعلا هينفع ولا لا. ونيجاتيف 3 اوفر نيجاتيف 6 يعني هاف، نص. طيب ماشي، تعالى بقى نصفر الوانز اللي موجودة فوق الواحد واللي تحت الواحد. بجرب انا بجرب اهو يعني نشوف. طيب هقول بقى ايه؟ نيجاتيف 2 R2 بلس R1، واقول ايه؟ نيجاتيف 1 over 2 R2 بلس R ايه؟ R3. صح كده؟ انا بحاول ان اصفر اللي فوق الواحد واللي تحت الايه؟ الواحد. يبقى نيجاتيف 2 R2 زائد R1 هيبقى اللي فوق ده 0، ونيجاتيف 1 over 2 وده هيبقى ده كمان 0. ثم نيجاتيف 2 R2 يبقى نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 4، ومعاك 7 يبقى نيجاتيف 4 معاك 7 يبقى 3. ونيجاتيف 1 over 2 R2 اللي هو نيجاتيف 1 بلس R3 برضه هيطلع 0. شفت يعني انت حاولت برضه انك تحوله ل1 وتحافظ على ال1. جيت تعمل انا حاولت ان احافظ على ال1 ده بكذا طريقه، ما نفعش. تمام، انا عايز اصفر اللي فوق ال1 واللي تحت ال1. جيت اجرب تاني طلع بطريقه اخرى، طلع برضه 0. تمام، ففعلا هو زي ما احنا شايفين، زي ما احنا حلينا ان فعلا السيستم هو ايه؟ معتمد على بعضه. تمام. طيب هل ممكن نصفر تاني ولا حاجة؟ يعني عايز اصفر ده مثلا، يبقى لو ضربت ممكن عايز احول ده 1 واضرب R2 مثلا في نيجاتيف 3. اوكي، واجمعه على R1. انا بحاول ابسط السيستم على قدر ما يمكن يعني، وبعد كده اجمع المعادلات بتاعتي. طيب بس لو قسمت على هنا على الاتنين هيبقى ده بقى نص. خلاص، ده هيبقى ايه؟ نص. طب تعالى نجرب، هنقول R2 over 2، يلا بقى ده 1 وده بقى نص. ثم هقول نيجاتيف R3 R2 نيجاتيف 3 R2 بلس ايه؟ بلس. شفت بقى لما تعمل الحتة دي هتلاقي ان الزيرو اللي انت جبته ده اتشال،
طالما الزيروز بتاعتك اللي انت عملتها هترجع تاني تبقى قيمة، انت اساسا انت عايز تتخلص من ايه؟ من اللي فوق ال1 واللي تحت ال1 عشان تخليه زيروز. فانت طالما انت رجعت تاني بتعيد بقى بترجع الايكويشن لاصلها، وان الزيرو اللي انت جبته ده هيرجع يبقى رقم، ساعتها خلاص بقى بتوقف حل. يبقى اذا كده مش هينفع اعمل اي اوبريشن تانية، ويبقى ده الحل الاخير بتاعي. خلاص احنا كده فكرنا مع بعض ازاي نتعامل مع الموقف. واسهل حاجه تعرفها عن طريق الاله موضوع الديترمن. تشوف الديترمن بتاع ايه، لو كان بيساوي الصفر يبقى اذا ده linear dependent، لو كان لا يساوي الصفر يبقى linear independent. خلاص independent. خلاص كده انت توقف حل على الموضوع ده وتقول بقى ايه k1 plus 3k3 ده هيساوي صفر، ثم k2 plus 2k3 equal 0. طبعا هنا تيجي تبص هنا تلاقي هنا مفيش leading term، فاذا هتقول ايه؟ يبقى k3 هنا بقى free term. يبقى let k3 equal or ممكن نقول since ان k3 has not a leading term, then it's called a free variable. A free variable. تمام. فاللي هعمله انا هو ساعتها اعمل assume بقى او let k3 مثلا بيساوي r، وكده هيبقى k1 و k2 معادلة في r. معادلة في r يعني بيعتمدوا على قيمة r ده سكيلر، r سكيلر. اوكي اذا فعلا هو system dependent. هتبقى اذا k1 هتساوي ايه؟ نيجاتيف 3r، و k2 هتساوي ايه؟ نيجاتيف 2r، و k3 هو free variable. يبقى فعلا زي ما انت شايف ان k1 و k2 depend on ايه؟ on r. k1 k2 depend on the value of r. That's why the system or v1 v2 v3 are linearly dependent. اوكي نحطها بس بشكل اوضح. فهمنا كلمة dependent دي جت ازاي؟ k1 و k2 depend on the value of r. لو r بزيرو ماشي خلاص، لو r بقيمة غير الزيرو يعني ممكن تبقى اي قيمة بقى، تمام. r ممكن مسموح لها تبقى اي قيمة، في الحالة دي يبقى السيستم معتمد على r. اوكي يبقى اذا v1 and v2 and v3 are linearly dependent. تمام. يبقى انت بتحل ابسط حاجة تعمل تشيك منها هو الديترمن الاول عشان تريح نفسك. جيب الديترمن بتاع ماتريكس A وشوف. خلاص نلخص سامري بقى. سامري هنقول get the determinant of A, of matrix A. If determinant of A equal 0 okay يبقى ده إذن then the vectors v1 v2 v3 are linearly dependent. If determinant of A is not equal 0, then the vectors v1 v2 v3 are linearly independent. وبكده يبقى احنا لخصنا الموضوع. اتمنى الموضوع كان سهل جميل، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتتابعوا الجديد وتفعلوا زر الجرس وتنشروا الفيديوهات.
ونشوفكم فيديو تاني ان شاء الله. مع السلامة.